بما اني دلوقتي بحضر ماجستير في سوشيال اند فيجوال انثروبولوجي في جامعه كنت، فانا حبيت اعمل فيديوهات كده تكون قصيره ولذيذه واكون بعملها بشكل مستمر اعرفكم بيها عن عالم الانثروبولوجي اللي انا شايفه انه انترستنج جدا وجواه عوالم كده كتيره حلوه قوي. في الاول حابه اعرفكم اصلا ايه هو الانثروبولوجي وليه قررت اعمله بالعربي. anthropology هو الكلمة أصلا anthrop يعني الإنسان the human. ology هي زي ما موجودة في البيولوجي والفسيولوجي، هي علم الكذا، فهو ببساطة علم الإنسان. anthropology في العموم وفي جامعات كتيرة بيبقى تحتيه حاجات كتيرة قوي زي الاركيولوجي الآثار أو الميديكال انثروبولوجي الطبي، انما كل ده احنا ملناش دعوه بيه. هنكون بنتكلم اكتر على السوشيال انثروبولوجي والفيجوال انثروبولوجي. السوشيال انثروبولوجي الاجتماعي، ممكن ناس كتير قوي بتتلخبط بينه وبين السوسيولوجي اللي هو علم الاجتماع، بس السوسيولوجي هو من اسمه متخصص في العلوم اللي بتدرس المجتمع، انما الانثروبولوجي هو بيدرس الثقافات. في ناس كتير قوي برضو عندها فكرة ان الانثروبولوجي بيحاول يدرس بس الناس اللي هي primitive، وهيبقى في حلقة كاملة برضو عن المسميات اللي بيسموه الانثروبولوجيست، عن الناس اللي بالذات اللي لسه في قبائل او حياتهم بدائية الى شكل ما. المهم هو مش بس كده، هو له علاقة جدا بالحاضر بتاعنا وبيساعدنا ازاي نفهم الناس تصرفاتها عاملة ازاي، مش بشكل برضو نفسي ولا علمي، بشكل ثقافي بحت. الفيجوال انثروبولوجي يبقى ترجمة الابحاث دي اللي هي الدراسات اللي اتعملت على الناس من خلال افلام وثائقية او صور مصورة. ده بيخلي طبعا ناس اكتر تتفرج وتعرف عن الثقافات دي، مش كل الناس بتقرا اوراق علميه وابحاث. الانثروبولوجي اللي هو الكلاسيكي قوي ممكن نعتبر الجود فاذر بتاعه اسمه مالينوفسكي. ده بقى الشخص اللي هو قرر، بيكون زي كده تقريبا في ماوكلي والناس البيضاء اللي دايما بيبقى لبسها بيش وبني وبتروح لاماكن الناس ما درستهاش قبل كده وتدرس الناس دي. الطفرة اللي عملها مالينوفسكي ان هو قرر ان هو لا يا جماعة احنا بنروح اسبوعين ولا حاجة ونقول احنا خلاص عارفين الناس دي، لا احنا لازم نعيش معاهم. فهو راح لبابا نيو جيني وعاش معاهم 3 سنين وعمل شغل انثروبولوجي، عمل طفرة في عالم الانثروبولوجي، عاش معاهم، عرف بيؤمنوا بايه، ثقافتهم بجد. احب اقترح عليكم دوكيومنتري فيلم وثائقي اسمه سافيج ميموري، حلو جدا عن حياة مالينوفسكي، وبيوري كمان الجانب السيء شوية من مالينوفسكي كرجل ابيض بيدرس ناس سافيج. الانثروبولوجي دلوقتي مش كل الانثروبولوجيست بتروح لناس محدش درسها قبل كده في غابات مغمورة ونقعد ندرسها، ممكن ندرس حاجات في المدن كمان المتطورة. مهم هي فئة من الناس ليهم ثقافة معينة بنحاول ندرسها ونفهمها، وجواها في حلقات ممكن تبقى زي كده بننم يعني على ثقافة معينة، في حلقات تانية ممكن يكون بكام على مفاهيم. حد مثلا كبير قوي في عالم الانثروبولوجي اسمه موسس عامل كتاب اسمه The Gift الهدية. الكتاب كله بيتكلم عن مبدأ الهدية، حاجة بسيطة يعني جبتلك هدية ردتها لي، انما هي ليها ثقافيا بعد اعمق من كده بكتير. وانا لما عرفته بصراحة حسيت انه حلوة مايند بلوينج. العالم كله اصلا احنا اتولدنا لقيناه بالسيستم اللي هو عليه ده، فالانثروبولوجي هو عالم بيحاول يفسر لنا باننا احنا ما شاركناش في ان هو يكون بالشكل ده، بنحاول نفهم السيستم ده ماشي كده ليه، ماشي كده ازاي ثقافيا. وفي حلقات طبعا هبقى بتكلم عن الفيجوال انثروبولوجي. معيش ميزانية الدحيح اني اكل تفاحة كل يوم، التفاح هنا في بريطانيا غالي قوي، مية ببلاش. والله عيني مش في ميزانية الدحيح خالص. ليه بالعربي؟ ليه عايزاه يبقى 100% بالعربي؟ ممكن بعد كده ابدا احط سبتايتلز بالانجلش، بس انا ليه عايزاه يبقى بالعربي؟ عشان اصلا الانثروبولوجي مش معروفه قوي في العالم العربي او في البلاد اللي بتتسمى بالعالم الثالث بشكل عام. عندي بروفيسور جوا بينا كابرال وهو انثروبولوجيست كبير قوي برضو، وهو شرح علشان اصلا الانثروبولوجي سمعته كانت وحشه قوي في فتره الناس في آسيا وفي أفريقيا كانوا بيحاولوا يستقلوا من الاحتلال البريطاني أو الاحتلال الأجنبي بشكل عام، لأنه الأنثروبولوجي ساعتها كان دراسة الآخر، والآخر ده كان إحنا الشعوب المحتلة، وكان الشخص اللي بيدرسنا هو الرجل الأبيض. فأما بدأت يبقى في حركة الاستقلالية بدأت الناس
لا انثروبولوجي ده عشان يعرفوا يخشوا لنا منين. فروحوا انتوا والانثروبولوجي بتاعكم. بدأ يعني يرجع بسمعته الكويسة لأنه هو عالم جميل جدا. المهم، فللأسف معظم دراسات الأنثروبولوجي هي مكتوبة بلغات أجنبية، فرنسية، إنجليزية. حبيت الدراسات بقى اللي أنا بقراها باللغات الأجنبية دي أشاركها معاكم بالعربي، وعاوز يعني الكلام على الأنثروبولوجي بالعربي، وناخد وندي كده ونلم. الحلقة التانية برضو هبقى بجيب لكم case studies أو حالات من تجارب أنثروبولوجيست تانية مع ناس مختلفة. دي كانت حلقة كده سريعة تعريفية. أتمنى أنكم تكونوا بدأتوا يبقى عندكم شوية فضول عن عالم الأنثروبولوجي، وتشوفوا الحلقات اللي جاية والنميمة اللي هننمها على الناس بتوع العالم، وهنحاول نفهم حاجات كتيرة في ثقافاتنا وثقافات ناس مختلفة. بس كده تابعوني وهجيب لكم الزتونة.